حبيبي يا رسول الله، يا زين في الشكل والمضمون، يا نور مبعوث لكل الناس يزيح جهل النفوس ويكون هداية ترشد التايه لحق الله فيلقى رضاه. حبيبي يا رسول الله وقلبي في حضرتك مرهون، أنا خجلان وأشهد ربنا أني بريء من اللي قالوه بني الإنسان، بيتهموا اللي عاش عمره يزيح الظلمة عن أمة بإن كلامه لا يصلح ويرموه ظلم بالبهتان. جيت للدنيا والدنيا بيحكمها قانون الغاب، جيت من بيت كرم عربي ونسبك أشرف الأنساب، جيت علشان تعلمنا أصول إزاي نعيش في سلام ونعرف نعمة الإسلام بلا تأليف ولا أحزاب. هتفضل سيرتك الحية على مر السنين في البال، تعلم كل قلب ضرير وترشد للهدى الأجيال. سلام الله رسول الله وصلى الله عليك يا حبيب، بسيرتك الوجع بيطيب ويتبدل لخير وجمال. لكل اللي اتخذ نفسه كبير نفسه وراح بهواه، فتش جوه إيمانك يجوز تلقى إيمانك تاه. مفيش في الدين طريق شخصي ولا تفصيل ولا تأويل، وربك لما خلق الدين خلق شرحه في رسول الله، في تفاصيله وتدبيره ومن أفعاله وكلامه، في رحمة قلبه باللي معاه ولو أعداؤه قدامه. بعثت معلما تروي أصول الدين والدنيا عشان سيرتك تعيش تشرح معاني الدين وأحكامه. فيا إنسان لا تكابر ولا يغرك كلام جاهل، وخد دينك من العالم ولا تخدوش من الجاهل. زماننا فيه فتن ياما وحروب ياما على عقولنا، هتلقى فيه الحلال مرهق، بس الجنة جنب بيت النبي تستاهل.